بالنظر إلى خريطة تونس قد ينخدع المرء بصغر مساحة البلاد فيتجاهل دورها الأساسي في تاريخ المنطقة. تبدو رقعة صغيرة محاصرة بين العمالقة ليبيا والجزائر، ولكن تونس مهد للعديد من الحضارات والإمبراطوريات. سكن الإنسان في منطقة شمال إفريقيا منذ أكثر من 1,000,000 عام. البربر وهم السكان الأصليون لتونس قد سبقوا الفينيقيين بآلاف السنين. وفقاً للأسطورة اليونانية فرت عليسة أميرة صور من حرب أهلية واستقرت بين قبائل البربر الأصلية، ثم أسست مدينة قرطاج في القرن التاسع قبل الميلاد. نمت قرطاج لتصبح قوة بارزة في البحر الأبيض المتوسط، وخاضت سلسلة من الحروب مع منافستها روما التي انتهت باستيلاء الرومان على أول مستعمرة إفريقية لهم. في ذلك الوقت ظهر اسم إفريقيا إلى الوجود عندما تعرف اللاتينيون على كلمة أفري على أنها الكلمة المحلية التي تفيد بربر، ثم سميت القارة بأكملها باسم هذه المستعمرة الرومانية. حكم الوندال تونس لفترة وجيزة، ثم حكمت من قبل الإمبراطورية البيزنطية قبل أن يغزوها العرب عام 647. على الرغم من كون تونس أصغر دولة في شمال إفريقيا، إلا أنها الأكثر تنوعاً واحتواءً. من تلة قرطاج بيرسا إلى المواقع الأثرية في سبيتلا وكركوان، إلى دقة وبلاريجا، إلى مدن سوسة والقيروان وتونس، تعرض تونس العديد من المعالم والآثار من مختلف العصور والحقبات التاريخية التي عادة ما تكون متداخلة ومتشابكة بطريقة طبيعية ساحرة. المسرح الأثري بالجم هو إلى حد بعيد النصب التذكاري الروماني الأكثر شهرة في إفريقيا. هذا الكولوسيوم المدرج في قائمة اليونسكو للتراث العالمي هو ثاني أكبر مدرج في العالم بعد المدرج الموجود في روما. تم بناء قصر الجم كما جرت تسميته في القرن الثالث من قبل الحاكم المحلي جورديان، وهو واحد من أكبر وأفضل معالم التراث الأثري المحفوظ في الإمبراطورية الرومانية بأكملها. إنه مثال للعمارة الرومانية العظيمة، ويسلط الضوء على اللحظات المنسية لجنون الغوغاء الجماعي مثل المصارعين وألعاب الموت. ينتصب في بلدة الجم الصغيرة وتحيط به مباني متواضعة الحجم نسبياً. الجانب الضخم منه دائما ما يربك الزائرين، فهو يعد 149 مترا طولا في 124 مترا عرضا، مع 3 طبقات من المقاعد بارتفاع 30 مترا. شكله بيضاوي واسع بمحور أكبر يبلغ 148 مترا، وقد حافظ المدرج على ساحته وغرفه تحت الأرض وجزءا كبيرا من واجهته. تقدر سعة المقاعد الكاملة ب35,000 مقعد. لقد ترك المدرج تاريخه الدموي بعيداً ليستضيف الآن المهرجانات السيمفونية كل صيف. بعيداً عن التراث العالمي وبروح الترويج لثقافة القرب، موقعنا الأثري التالي هو موقع محلي غير معروف، سهريج سيدي عامر بمعتمدية رقاب من ولاية سيدي بوزيد. تاريخياً منطقة رقاب هي جزء من بيزاسيوم. هذا الاسم الجغرافي هو الأقدم، ولكن نادراً ما تم ذكره في التاريخ القديم، فقد وضعه بوليبيوس في كتابه 12. تعتبر سهاريج سيدي عامر موقعاً قديماً غنياً بخزفيات متنوعة، فهو يحتوي على خزان وحمامات حرارية، كما أن بالموقع منتجع صحي في حالة سيئة من الحفظ، كما ولا يزال يحتفظ ب4 غرف، 2 منها ما زالتا تحتفظان بخزائن اسطوانية.
يمكن أن يكون هذا الموقع الأثري أقل شهرة وأهمية من قصر الجم، ولكنه ذو أهمية لمدينتنا رقاب، فهو دليل على أن الحضارة الرومانية قد انتشرت في كافة ربوع البلاد التونسية وأصبحت جزءاً لا يتجزأ منها.